À votre avis, mes bébés, شكون le nouveau partenaire تاعنا نسحقوه في الدار, surtout في رمضان? Parce que نفهمكم يا bébés d'amour, هذا رمضان انا راح نقلبها في الكوزينه. ميليسا بعدي surtout مع ال nouveau partenaire. تعرفي ال partenaire شكون؟ ميليسا على بالها شكون. Mes bébés, ما تهملوش عليا, راني بلا فيلتر. ما تقوليش سمنتي, والله غير انا غير شينت وشنو وجهي مدور. خرجت عند بابا ما نقدر ندير والو. هذه هي دوك, هذه هي bébés d'amour. Mes bébés d'amour, بالي بالي بلي ولفتوني وجهي مشيان, بصح لا غالب باش نخمم انت ندير les pompes في وجهي ما نقدرش, ما كاش كيفاش ندير هكا. لو كان نعرف ندير هكا 100 نخطر نشين. Mais après, moi je m'aime bien comme ça, la vérité. Mais après, mes bébés, قولوا لي, à votre avis, شكون ال partenaire تاعنا نسحقوه في الحوايج, نسحقوه في المواعن, نسحقوه في الريحه تاع الدار, نسحقوه partout? Et ce sont parmi les meilleurs en Algérie وليت l'égérie تاعهم. Je suis très contente, درنا لكم واحد العفسه هايله. Ça arrive.